نجلاء تتحبينه؟ سعود؟ ايه ما ادري ايش اقول لك انت. صدق انه انا كنت وايد احب سعود رغم ان نهايتنا كانت حزينه، بس صدق كان حب حقيقي بحياتي. حبيته كل ما فيني، بس بعد ما صار نصيب رغم اني كنت صدق اتمنى انه يكون زوجي. لجلة الله عوضك بصلاح، ترى هو وايد يحبك وانت بعد ترى تحبينه، بس مشاعري مع سعود كانت وايد شيء ثاني، عمرها ما راح تتكرر حتى مع صلاح. هند ما راح تستوعبين الكلام اللي انا اقول لك اياه، لان الحب اللي حبيته حق سعود ما راح يتكرر، بس هو احساس تحسينه مره واحده بحياتك.